السلام عليكم، شلونكم خواتي؟ عساكم بخير. اليوم عندنا تفريزات رمضان وبالصيف، لأن بالصيف هذا ماكو الرارنج، هذا الرارنج نسوي عصير أو يفيدنا للزلاطات، نجمده، نعصره ونجمده، يفيدنا حتى نقدر نحط عليه برتقال نسوي عصير رمضان. الرارنج هذا مو ليمون، تعرفونه رارنج. احنا قبل بالجنوب نسميه فاش، يعني تعرفونها تضحكون السالفة، بس صحيح احنا نسميه فاش، هو رارنج. زين خواتي، سبيناغ هسه وقته، البصل الأخضر هسه وقته، الشبنت موجود، هو الحلبة والكزبرة ما موجودة، هم نفرز يفيدنا لأن بالصيف ما موجودة. هذه شغلات تفيدنا برمضان وبالصيف، تفريزات حلوة وجوز انتو تعرفون أكثر من عندي. حبايب، فرزوا أو جمدوا أو شو تسوون، شغلات اللي ما موجودة بالصيف تقدرون هسه بالشتا تسووها أو تجمدوها. شوفوا خواتي، هذا الرارنج روعة روعة، طبعا أطيب من الليمون بالزلاطة الخس، وحتى تقدرين تسوين عصير مثلا 2 برتقال ووحدة رارنج تسوين، تقدرين تسوين عصير بقلاص وصحي، ويا جزر هم تقدرين تسوين. زين خواتي، الله يحفظكم، سهمكم العافية.